من المشاكل والعقبات اللي بتوقف بدرب الأداء الجيد التوتر، وبنقصد فيه التوتر الجسدي اللي بيولد توتر نفسي واللي بيؤدي لخوف وتراجع بالأداء. شو هو التوتر وكيف منسيطر عليه؟ التوتر هو ردة فعل بيولوجية للجسد نتيجة لخوف معين، وهالتوتر بيترجم رجفان، تلعثم، عدم تركيز، تسارع بالنفس، ترطيب بالحلق وبالزلعيم، يعني منصير نبلع بريقنا وما منعود نركز على الأداء. والخوف بحالة الممثل المبتدئ بيكون خوف واحد، خوف من رأي الآخرين بأدائه، وبيخلي هالخوف يلهيه عن الدور لإشغال تفكيره بشو معقول تكون ردة فعل المشاهد. شو الحل؟ تنعرف شو الحل لازم نعرف نشخص المشكلة اللي عم بتصير. هالمشكلة مقسومة لشقين: شق خاصه بقديش أنا محضر الدور وواثق منه، وهيدا الشق نفسي وجداني وحكينا عنه بكذا مطرح. والشق التاني خاصه بشو لازم أعمل تأخفي النتائج الناجمة عن التوتر والضياع، مثل تسارع النفس وغيرها، وهيدا الشق بيولوجي وهو اللي بهمنا. تنفهم مزبوط لازم نعمل مقارنة بين حالة الرايق الجسدية وحالة المتوتر الجسدية. شو أهم وأوضح علامة ظاهرة ومختلفة منلاحظها بين الحالتين؟ النفس المتسارع عند المتوتر، والنفس الهادئ عند الرايق. لكن مفتاح السيطرة على التوتر هو طريقة السيطرة على التنفس. كيف منسيطر على التنفس؟ لازم بالأول نفهم نحن كيف منتنفس. إذا شفنا قدامنا صورة شخص نايم يلي هي كناية عن أروق وأهدى حالة عند الإنسان، وشفنا صورة شخص تعبان من الرياضة ككناية عن أكثر حالة إرهاق وتعب وتوتر، منلاحظ فرق جذري بطريقة التنفس. عند الرياضي منلاحظ أنه صدر والكتاف عم يتحركوا بطريقة كتير ظاهرة وقوية، بينما النايم ما منشوف أبدا صدره وكتافه عم يتحركوا، بالعكس منشوف أنه بطنه اللي عم يتحرك. وبهالطريقة منلاحظ أنه الجسم بيكون عم يتنفس من خلالها بطريقة لا إرادية. ورح أعطيكم مثل عملي أكتر. إذا كنا عم نحكي مع شخص وجها لوجه حديث بهمنا، منصير مركزين على الحديث وعلى الفكرة الأساسية ونستفيض بشرحها لأنه فاهمينها مزبوط وما في إلهاء عنها. وهون بهالحالة ما بكون عم بعمل جهد أو عم بنتبه كيف أنا عم بتنفس، بكون عم بتنفس لا شعوريا وعفويا. أما إذا ضفت على نفس الحالة كاميرا عم بتصورني أو شخص عم براقبني وأنا عارف بأمره، تلقائيا بصير اتوتر، بصير نفسي يتقطع، بيعلى صدري وكتافي أنا وعم بتنفس، وما بعود بقدر هدي وروق حالي. وهون بنتبه إني عم واجه صعوبة بالتنفس على الرايق. وهيدا بدل انه طريقة التنفس الطبيعية السوية هي من بطني ومش من صدري. لكن صار عندي طريقتين بالتنفس: طريقة طبيعية بس بتصير لما ما أكون منتبه لها، وطريقة مصطنعة بتصير لما أقصد انتبه لها بهدف سيطر عليها بس، ولكن بتعطي نتيجة عكسية. تقنية أولى صحيحة بس لا إرادية، وتقنية تانية خاطئة بس إرادية. شو الحل؟ الحل إني أتعلم طبق التقنية الأولى بس بطريقة إرادية، يعني بدي أتعلم أتنفس من بطني تقدر سيطر على التوتر. كيف معقولة أتعلم هالتقنية بالتنفس عمليا؟ هيدا اللي رح نشرحه ونتوسع فيه بالفيديو الجاي، انطرونا.